بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار، الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني يقتل موسى وليدع ربه إني يخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه وتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي يبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي يدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुन्या व यौम यक़ूमुल अशहाद यौम ला यनफ़उज़-ज़ालिमीन मअज़िरतुहुम व लहुमुल लअनतु व लहुम सूउद-दार। वलक़द आतैना मूसल हुदा व औरसना बनी इसराईलल किताब हुदन व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब। फ़स्बिर इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन वस्तग़फ़िर लिज़ंबिक वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक बिलअशिय्यि वल इब्कार। इन्नल्लज़ीना युजादिलूना फ़ी आयातिल्लाहि बिग़ैरि सुल्तानिन अताहुम इन फ़ी सुदूरिहिम इल्ला किब्रुम मा हुम बिबालिग़ीह फ़स्तइज़ बिल्लाह इन्नहु हुवस-समीउल बसीर। लख़ल्क़ुस समावाति वल अर्ज़ि अकबरु मिन ख़ल्क़िन नासि वलाकिन्न अक्सरन नासि ला यअलमून। वमा यस्तविल अअमा वल बसीर वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति वलल मुस्सिअ क़लीलन मा ततज़क्करून। इन्नस्साअत लआतियतुन ला रैब फ़ीहा वलाकिन्न अक्सरन नासि ला युमिनून। वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन इबादती सयदख़ुलून जहन्नम दाख़िरीन। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल लैल लितस्कुनू फ़ीहि वन्नहार मुबसिरा इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन्नासि वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यशकुरून। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम ख़ालिक़ु कुल्लि शैइन ला इलाहा इल्ला हुव फ़अन्ना तुफ़कून। कज़ालिक युफ़कुल्लज़ीन कानू बिआयातिल्लाहि यजहदून। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ क़रारन वस्समाअ बिनाअन वसव्वरकुम फ़अहसन सुवरकुम वरज़क़कुम मिनत-तय्यिबात। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़तबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन। हुवल हय्यु ला इलाहा इल्ला हुव फ़द्ऊहु मुख़्लिसीन लहुद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल्लज़ीन तदऊन मिन दूनिल्लाहि लम्मा जाअनियल बय्यिनातु मिर रब्बी व उमिरतु अन उस्लिम लिरब्बिल आलमीन। हुवल्लज़ी ख़लक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फ़तिन सुम्मा मिन अलक़तिन सुम्मा युख़रिजुकुम तिफ़लन सुम्मा लितबलुगू अशुद्दकुम सुम्मा लितकूनू शुयूख़ा व मिनकुम मन युतवफ़्फ़ा मिन क़ब्लु व लितबलुगू अजलन मुसम्मन व लअल्लकुम ताक़िलून। हुवल्लज़ी युह्यी व युमीतु फ़इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। अलम तर इलल्लज़ीना युजादिलून फ़ी आयातिल्लाहि अन्ना युस्रफ़ून। अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिलकिताबि व बिमा अर्सलना बिही रुसुलना फ़सौफ़ यअलमून। इज़िल अग़लालु फ़ी अअनाक़िहिम वस्सलासिलु युस्हबून फ़िल हमीम थुम्म फ़िन्नारि युस्जरून। थुम्म क़ील लहुम ऐन मा कुन्तुम तुश्रिकून मिन दूनिल्लाहि क़ालू ज़ल्लू अन्ना बल लम नकुन नदअू मिन क़ब्लु शैआ कज़ालिक युज़िल्लुल्लाहुल काफ़िरीन। ज़ालिकुम बिमा कुन्तुम तफ़रहून फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ि व बिमा कुन्तुम तमरहून। उद्ख़ुलू अब्वाब जहन्नम ख़ालिदीन फ़ीहा फ़बिअस मथवल मुतकब्बिरीन। फ़स्बिर इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ फ़इम्मा नुरियन्नक बअज़ल्लज़ी न'iदुहुम औ नतवफ़्फ़यन्नक फ़इलैना युरजऊन। फ़स्बिर इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ फ़इम्मा नुरियन्नक बअज़ल्लज़ी न'iदुहुम औ नतवफ़्फ़यन्नक फ़इलैना युरजऊन। वलक़द अर्सलना रुसुलन मिन क़ब्लिक मिनहुम मन क़ससना अलैक व मिनहुम मन लम नक़्सुस अलैक। वमा कान लिरसूलिन अन यअतिय बिआयतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह।
فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.